انا مش عاوز اصور، انا عاوز اتصور اقول الكلام اللي على مزاجي مش اللي على مزاجك انت. السلام عليكم. الله وبركاته. احنا برنامج ايه ده بس يا باشا؟ بس ما تصورش. ليه ما تصورش ليه بس؟ طب عرفني انت بتصور ليه؟ انت داخل عليا هاجم في المحل. لا مش هاجم والله العظيم. لا دي دخلت هاجم. لا والله. طب اقفل الكاميرا بس بعد اذنك. طب استنى بس. اقفل الكاميرا. طب اسمعني لو كلامي ما عجبش حضرتك احنا ممكن نقفل عادي ونمسح الفيديو عادي، مش فارقه والله. بس احنا برنامج، بس افهم مني بس الاول، ما هي الفاكهه اللي مش فيها ولا نقطه؟ يا باشا قلت لك انا مش هصور، انا مش عاوز اصور، انا عاوز اتصور اقول الكلام اللي على مزاجي مش اللي على مزاجك انت. طب حضرتك اتفضل قول اللي على مزاجك، مش فارقه معايا. طب ممكن حضرتك بس نطلع بره بس عشان بس الاداره. تعالى تحت امرك. طب اتفضل يا باشا، انت ايه الكلام اللي على مزاجك اللي عايز تقوله؟ اللي انا عاوز اقوله اللي موجود، اللي حصل امبارح ده اللي على النت كله. ايه بقى اللي حصل؟ بتاع مؤمن زكريا ده. ليه اللي